اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجكم عشاق السيارات ومن داخل جناح بيجو في معرض اوتوماك فورمولا 2018 وبنتفرج على البيجو 301 الفيس ليفت. التغيرات اللي فيها يمكن كانت جايه على صعيد الفوانيس اكتر حاجه، وزي ما شايفين هنا نفس المقدمه اللي تقريبا بيجو وحدت كل التصميمات بتاعتها مع الفرق طبعا فرق الحجم وفارق التصميم. طبعا زي ما شايفين هنا التصميم الخارجي، هنا الانسيابيه هنا الواضحه، والمقدمه اللي فيها الشبكه الواسعه اللي بتمثل فم الاسد المفتوح. طبعا الاسد الفرنسي يعني بيكون اسد طيب شويه. تعالوا نتفرج على البيجو 301. البيجو 301 يا جماعه تقريبا نفس الشاسيه والموتور والفتيس بتوع البيجو ال 207، نفس التصميم اللي هنا هنلاقي فيه حته الدوران دي، بحيث ان انت تلاقي دي طالعه كده. شايفين الحته دي؟ يمكن هيفهم الحكايه دي اللي ركب العربيه، هيلاقي المنطقه دي طالعه، حاسس ان انت في دوران كده من المنطقه بتاعه الارجل دي تحديدا. طبعا هنا زي ما شايفين الشكل الداخلي، هنا التكييف التاتش والشاشه الوسطيه شاشه الميديا والعدادات البسيطه اللي اضاءتها واضحه، والطاره اللي طبعا ما فيش فيها جلد. العربيه دي طبعا بتميل للعمليه، يعني زي ما شايفين هنا كده دي اعلى فئه بتكون نازله تطريز جلد من هنا كده تمام، بس ما فيش تحكم. وزي ما شايفين هنا الكلاكس اللي هو بتاع البيجو من زمان، اللي هو في التصميم ده قديم شويه. العربيه دي تقريبا هتكون او 301 انا من رايي انها هتكون اخر التصميمات القديمه في بيجو. طبعا هنا المسند بتاع الذراع قماش، الكراسي تنجيد قماش، الكراسي طبعا عاديه بدون كهرباء بدون اي حاجه. السياره دي جايه لفئه العمليه، عيله صغيره شاب، اظن انها تكون حلوه ليه. وزي ما شايفين هنا الكراسي الخلفيه، العربيه مريحه، هنا المساحه بتاعت الارجل مريحه، المساحه الهيدروم هنا مساحه الراس برضو كويسه. وهنا طبعا ده مكان الازاز الخلفي، الكهرباء بتاعت الازاز الخلفي هنا في الوسط، المكان الغريب الملامح اللي كان في الموديلات القديمه بتاعت البيجو. طبعا الدنيا الجديده اتغيرت، هنا ده تقريبا زي ما قلت لكم البيجو 301 تعتبر من اواخر الجيل القديم في التصميم في بيجو. الشكل اللي احنا بنتفرج عليه ده الفيس ليفت، هنتفرج الفيس ليفت التغيير في المصابيح الخلفيه هنتفرج عليه دلوقتي. وهنا من الامام هنلاقي هنا برضو التحكمات هنا بتاعت الازاز الكهرباء الاربعه هنا. طبعا مكان غريب بالنسبه للسائق كمان، ان انت هتقعد تمد ايدك هنا كده وانا سايق علشان اقفل الازاز الناحيه دي مثلا، حاجه مش جميله. المقبض النيكل هنا بتاع الجير، والجير زي ما قلنا جير 6 سرعات. وهنا في نظام الاس اللي هو السبورت الاس مود، وهنا نظام اللي هو اللي احنا شايفينه اللي عليه علامه زي نجمه ده نظام الوينتر، او النظام اللي هو بيبقى مانع تزحلق في الدول اللي فيها جليد. تعالوا نتفرج على مؤخره السياره. التصميم تقريبا اللي معتمد دلوقتي في مصابيحها زي ما شفنا التصميم اللي هو الطولي، طبعا مع الفرق الكبير ما بين الشكل اللي احنا شايفينه هنا والشكل اللي احنا شفناه في ال 3008 وال 5008 وباقي سيارات بيجو. التانيين بيكونوا ليد، بيكون اضاءه اجمل، ولكن نفس التصميم الطولي اللي هو الاضاءه العموديه دي. ولكن هنا طبعا هنا لمبات هالوجين عادي في الامام وفي الخلف. دي كده السياره، وطبعا زي ما شايفين انها دايره، والموتور ما شاء الله يعني حريقه ممتاز اهوت، زي ما شايفين قاعد بيسقط ميه. هفرجكم دلوقتي على الشنطه بتاعتها. السياره هنا بحساسات خلفيه بس مفيش كاميرا خلفيه. طبعا الشنطه ما شاء الله بحر، انت عندك شنطه واسعه قوي، يعني الشنطه اكبر من حجم السياره، بس بيعيبها طبعا حافه التحميل هنا ضيقه وفي نفس الوقت عاليه. يعني انا دلوقتي عشان اشيل شنطه من هنا هتوجع ظهرك وانت بتخرجها، الا ان في النهايه السياره شايفين قويه. وهنا المساحه هنا دي يعني المصد ده كويس، يعني حاجه تحمي، يعني المنطقه دي لو في اي خبطه خلفيه انت ما عندك مساحه كبيره قوي انها توصل لك الخبطه قدام خلاص. وهنا السبير بتاعها بيكون سبير معدن. وهي سيارة طبعا بننزل بجنوط 16 بوصة. السعر العربية بتنزل لي بفئتين. تمام. عندي أول فئة فيها ب 270,000 والفئة الثانية ب 300. 270,000 و 300 اللي احنا بنتفرج عليها دي انهي فيها؟ 300 دي اللي أعلى حاجة. ممتاز. طيب لسه معانا ايه في بيجو؟ فاضل كده ال 3008. بصوا يا جماعة، أنا من أول ما جيت جناح بيجو عايز أصور 3008 مش عارف ليه، تقريبا هي الحصان الأسود عندهم، كل الناس بتيجي تتفرج عليها. يعني انا ملاحظ ان كل ما حد يدخل على 3008 لدرجه ان انا مش لاقي وقت ان انا اصورها، بس دلوقتي هنتصرف وهنصور لكم 3008. زي ما قلت لكم لو انتوا حابين نعمل تقييم شامل للسياره اكتبوا لنا بس في التعليقات تحت الفيديو، واحنا ان شاء الله نعمل لها تقييم شامل. ما تنسوش تدوسوا اعجاب واشترك في القناه لو مش مشترك، ولو مشترك حاول ان انت تفعل رمز الجرس عشان يوصلك اشعار بكل جديد. سلام.